الجماعة عم يدقسوا وراي وأنا خايف يعرفوا وين ساكنين. لا فيصل ما بدها القصة، أنت بس تطلع من الحارة فتح عينك منيح، تلفت حواليك، شوف مين عم يلاحقك. أخي بيني وبينكم أنا خايف كتير. عادي، هذا الشيء عادي. بس هيك أخي قداس. هات حبيبي هات. أنا مني منهم دغري بيعمل عليك رؤوب من أول يوم بتفوت على حارة مو حارتك. من غير شيء يعني تيصيتك مقطع موصل لك فيصل. إيه وهلأ شو ساوي؟ لا تساوي شيء، اليوم بتاخذ هارون تخليه قاعد عندك لحتى يجي الشغل. وشو الشغل عمي كداس؟ ها سألتني، كل شيء بوقته حلو، بس من إجا الشغل بقول لك عليه، وراح منكون معكم أنا وحامد. ماشي. ايه واهم شيء القصة بين فاخر ومظهر بيك تكون كبرت كتير كتير. ما هي كبيرة كتير بيناتهم، ومثل ما قلت لك مظهر هدد فاخر وعلقت بيناتهم للشيطان الرجيم. اصبح قربت قربت تعلق بيناتهم للجوز وجهز حالك للضرب فرد مرة. معلوم. ما فهمت شو عم تحكوا تاج راسي؟ وانت شو سمعت عيون؟ لا لا ما سمعت شيء، بس سمعت انه ذكر اسمي. ايه ليه بقول لك ليش انذكر اسمك وبقول لك شو رح تشتغل. جاهز تاج راسي، جاهز، شو بدك لعيونك؟ هات شاي.